راه معنا اليوم donc الكاتب والاديب. مساء الخير عليكم كاع، مساء الخير عليكم. مساء النور. مساء الخير عليكم. انا كاع par واحد الانسان. مساء الخير عليك عبد الحميد برجاج، مرحبا. الله يسلمك. انا كاتب، يعني j'écrivais. باش نحكيو على الكتاب، كيفاش يجيك الالهام؟ ها كيفاش يجيك الالهام؟ les rumeurs. انت شكون الالهام هذه؟ ما نعرفهاش، غير لا كان شي الالهام باش تكتب؟ باش غير لا كانت في الفريق féminin تاعنا بالك كاين وحده واسمها الهام، بصح ما نعرفش الهام. انا كيفاش نكتب؟ باش نفهمك، نكتب صباح مع الهواء تاع صباح، يجيني الهواء نكتب فوق الكلناش نكتب، بصح نكتب ب la gauche parce que انا كنت نلعب ب la droite، donc انا نلعب gauche droite gauche droite parce que واش تكتب كاع؟ يديك؟ والله اللي بديت راني ب la grippe، ما نقدرش نهضر بزاف. انا نكتب، انا par exemple كي كنت صغير كي بديت نكتب كانت الشيخه ديالنا تعبير تقولنا عبروا عبروا، وانا نحب نعبر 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 نعبر. اختار درت لها واحد المقال على صيد الزغزور، الزغزور، parce que انا كي ملي كنت صغير وانا نموت على الزغزور. من هذاك النهار وانا نكتب les factures تاع les joueurs تاع l'Afrique، نكتبهم بال crayon parce que نقدر نفاسي، parce que l'Afrique فيهم. ونكتب même les maths، par exemple نقول لك معادلة بوبغيت زائد برقيقه زائد دوخه يساوي تشيبالو par exemple. سمحوا لي، راني ب la grippe، ما على راني مسكون اخويا. قلت والله راني مسكون في الليل هكذا نرقد يجيني ستالين، يجيني ستالين وهتلر يقول لي ما تروحش يا شريف، ما تروحش يا شريف، اقعد حتى تموت. فاقوا لي يا ربي، كيفاش فاقوا لي؟ يا العبود، علاش هكذا عبود؟ وين تروح تهضر عليا؟ شفتك في النهار، في الشغل، في الغروب، في علاش عبود؟ La dernière fois والله العظيم كنت نتفرج في الشريط في National Geographic Channel، هكذا السبع يجري حكم الغزالة، خرج عبود قالوا la faute تاع الناس، واش دخلني فيها؟ والله العظيم كنت نتفرج في فيلم تاع فريد الاطرش، فريد الاطرش يغني، يخرج عبود يقولوا la faute تاع محشرف حناش. علاش هكذا عبود؟ نسيت كاع واش عشنا كيف كيف. نقول لك صح، نسيت في 74 سرقتني 100 دورو، ها سرقتني 100، وانا سلفت له باش التاريخ في 74 سلفت له كاسيطه تاع ايت منقلة هذيك وين يقول فيها الزنا قاق وذميمي غاق ذا سافو، الزنا قاق وذميمي غاق ذا سافو. ما رجعليش la cassette تاعي. سمعنا راك مريض. راني مريض، راني مريض عيبوت. مرضوني هاد العباد اللي يجوزوا في الشغيط، مرضوني. انا عندي كاع la grippe، عندي la grippe espagnole، la grippe kabyle، انفلونزا العصافير. انا الاول كنت في نيروبي négocier على بابادو مرت la grippe، انفلونزا الخنازير انا اللي دخلتها للجزائر، انفلونزا الخفافيش، انفلونزا الدب القطبي ومرضتها parce que رحت على la JSK، رحت القطب الشمالي négocier مع فريق FC Les Esquimaux. معليش سي شريف، معليش. شوف هذا كاع حكيتنا، هذا واش درت من قبل، هذا كاع واش درت من قبل. donc انا فهمنا من كلامك بلي انت ماكش حاب تخرج من JSK. ما نخرجش. معليش معليش، ما نخرجش. ماشي هذا كي راك قاعد واش راك تجيب للفريق؟ نجيب. انا قصرت السمانه اللي فاتت مع les grands joueurs تاع العالم، نيمار، تعرفوا نيمار؟ قصرت السمانه اللي فاتت معاه، كنا في ال restaurant في عزازكا، parce que عنده خالته تما في عزازكا تسكن. قصرنا وقال لي نجي JSK. سواريز داكاز قال لي نجي، مورينيو قال لي نحب البلوط نجي la Kabylie. يجيو كاع هذو les joueurs ان شاء الله. صح واش راك تحكي سي ولا راك تهفينا ولا et puis même جبتهم راك تخلصهم يا اخي؟ ما كاش ما كاش في la JSK. هذو اللي نحكيو عليهم راني نحكي على la PlayStation، parce que انا نحب نلعب PlayStation. هذا ما كان باش غاشي الميلوذ ça y est درك لازم نتفاهموا كاع، لازم نعاودو نبنيو la JSK بكاع ولادها ونتحبوا. ونسلم عليك ونقول لك يعطيك الصحة الميلوذ، و vive la JSK، اس اس كا JSK 3. Merci beaucoup. كمال عبدات، يعطيكم.